صباح الخير. اليوم حنعلمكم كيف تعملوا سمكة بالفرن. بعد ما فتحنا السمكة فيكم تجيبوا أي نوع سمك، نحن اخترنا سمكة كبيرة، حطينا لها تتبيلة بهارات السمك. للخلطة بصل وجزر وفليفل وثوم وزنجبيل وقشر الليمون وبندورة وكزبرة وعصير برتقان وملح وبهار السمك والفلفل الأسود والكزبرة اليابسة. هاي الخلطة من أحلى الخلطات للسمك. بنقيم جزء كبير منها بنحطه بقلب السمكة، وبنخلي معلقتين نعملهم مع الرز. هلا نحن حطينا شرحات الحامض كل من الزنخة والبرتقان، وحطينا تحتها ورقة زبدة وغطيناها بزيت الزيتون، حطينا ورق ألمنيوم، ندخلها على الفرن لتستوي على مهلها. وبالنسبة للرز حطينا بصل مع التتبيلة قليناهم، بهار السمك، ملح، بندورة مطحونة، والرزات، ونخليهم يستووا على نار هادية لحتى يخلصوا. بتكون هيدي سمكتنا خالصة بعد فترة، بنقيمها ونحطها مع الرزات، وألف صحة وهنا. وفيكن تزيدوا مكسرات، فيكن تعملوا بدكن إياه بالسمكة، وصحتين وهنا.